الزملاء والزميلات، يا أبناء الأردن الأشم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أيام الأردن مضمخة بالطيب والكبرياء وعزم الرجال الأحرار الذين جمعتهم عباءة الثورة العربية الكبرى. إنها سيرة وطن خالدة وقصة حضارة عظيمة على هذه الأرض المباركة تمتد في عمق التاريخ. وبهذه المناسبة الوطنية العزيزة على قلوبنا، وهي يوم العلم الأردني، نستذكر ملوك آل هاشم الأطهار، وقد صنعوا استقلال هذا الوطن وهم في مقدمة الجند وكتائب البواسل من جيشنا العربي. نستذكر أعيادنا الوطنية، الاستقلال والثورة العربية الكبرى، وعيد الجيش، وعيد الجلوس الملكي، ويوم الكرامة، وغيرها الكثير. هذه الأعياد في كل مرحلة من مراحلها إنجاز، وفي كل ركن من أركانها حكاية مجد أضاءت على شرفات هذا الوطن ألف شمعة، ورسمت في ذاكرته وشما من الفخار يحكي ماض تليد تدثر فيه الأردنيون بعباءة الشموخ التي صاغ حروفها أجدادنا الأوائل من بني هاشم الأحرار، بدءا من صيحة الثورة العربية الكبرى وحتى إقامة الدولة الأردنية. من حق الأردنيين أن يرددوا وبلسان واحد خافق في المعالي والمنى، عربي الظلال والسنى، في الذرى والأعالي، فوق هام الرجال زاهيا أهيبا. سلام على الراية الهاشمية، وسلاما على الملك الهاشمي. كل عام ورايتنا في العلا، كل عام وأردننا عزيز شامخ لا يعرف الانكسار، في ظل قائد له المفدى الملك عبد الله الثاني ابن الحسين المعظم، وولي عهده الأمين، والعائلة الهاشمية كلها.